يشتغل بالسقاطة. شنو استاذ امير، منين انطلاقية؟ نعم. عندنا ماكو. روح خالي، والله خلها تنزل للاخير، ما عليه شيء. الو، اترك شبيه. هاي سيدة سناسل منا. تحياتي وشواق الحارة كافة متابعيني على اليوتيوب. وهذا اللي تشوفوه بعد عوز الشغل، هاي مال استراحة. هاي هنا باوع، نطير الطيور تقعد جوا هنا، تقعد الثانية تريد تحططها بالسباق. وهذا اللوفت الجميل، ها. بعد قاعية ما صابوني. بعد القاعية ما داقينها، ما صابين. وهذا الوجه تعوزه صبغ، صبغنا هسه بس الداخل، وجاي نشتغل وما فيكم بالعمل. غير هاي الدخولية. عملاقة. ها. عملاقة. هاي الدخولية ضيم. افتر من الوجه هناك هيك. اسمع الله عمو، ضيم ضيم. هيش تهوية من هناك. تهوية ذيك عمي، باع قبالها شردن بعد عمي جايين كان. شوف هاي، وهاي القاعدة، الجلسة زينة هنا، صير جوا. هاي مال العلاجات، صيدلية، راح ندق النغاد. جايينكم بالعمل، جاي نشتغل هسه حاليا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبصتونا على الفيديو، زواجل وزواجل، نريد زواجل وزواجل، اجينا ويا هذا الزاجل. هذا موديل 2000 وش قد؟ 2012، من اقدم الزواجل عندنا. شوف الريش مالته من جناحه، من الكبر الصار بيه. لا واحد يجيني يقول لي هذا من الهلاس وهاي، لا لا، احنا مهلسين احنا ولا قاصين. هذا ذيله. هذا ذيله. شوف يطلع عوج كبير. شوفه من الكبر قام يعوج، تعوج الريشه، وهذا كبر الطير. طير شهايد، اصله كويتي. وعلى تحجون نريد الرابطه مالته، الرابطه رجله متنت من الكبر مالته وقصيناها، وانا شارح لكم عليه فيديوهاته هواي. وهاي بته كويتيه، هم على طيره كويتيه بس قديمه، مجاوبه عندنا بالسباق، مجاوبه عندنا بالسباقات وفايزه عندنا، طبقناها عليه. بته تقريبا مواليد 2018 ل 19. وهذا هو. بنات عندنا فوق، وشارح لكم على الفيديوهات القديمة، يدري بيه هذا الطير. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا البرج، وش يقولون هذا مو برجك القديم؟ صح، لأن أخوي عازل وحطيتنا على بيت أخوي، لأن مخاليفنا. وبالنسبة هذا الطير اشتبات الحمام، هذا الزاجل ايش يسمونه؟ يسمونه الفراشة. ها شوفه الفراشة، جبتن ولا صديقي عم مو بتبزيري، نكذب عليكم. هو وذاك الزاز مو تبزير، بس الباقي لا تبزيري، كل المخاليف. بس هذا الطير كبير، شوفوه هذا برابطه الزرقاء كبير، هذا مال الداية مال الزق، بس الباقي كله مخاليف صاعده فوق. هسه راح اصور لكم. اذن يشوفون زين مخالفنا مال السنه طلعناها، وان شاء الله لا اكو سباق اسابق به، واذا ماكو سباق راح انزل لكم عليه الفيديوهات شوي شوي. بس انا شنو جاي ارتب لهن. شوفوا بالنسبه للزاجل يقول لازم يتخرج، ولازم الطيره من هو صغيرون، ولازم يتحرك به من هو صغيرون، ولازم هاي. لا، هذا البكان شوفوها هسه الشبكه مالتهم هاي كافه عليهم، هاي كافه عليهم. هاي بالنسبه لي انا راح اشيلها، يصير محطاطها من هنا ويطبن على هاي. هاي وحده. والشيء الثاني هسه يشوفوهن نص صارن ودارن لحد الان ما طالعات مفترات، بس من الترايش اللي هيك مكان. هسه هذني والله يوفقنا بيهن. بس باو هذا شوفوها، هاي تشينية، ها تشينية، هاي بنت الكويت صورتها لكم بالبداية. وين اخوها؟ اخوها والله ما ادري وين راح اخوها. اخوها بطويرني حتى تيهته. والله العظيم صار المخاليف وقام يكرفن، يعني كرفن، وانا بعدني حدا ما مطيرهن، اريد اكمل علاجين ويبدلن، جاي يبدلن الريش. ها شوف هسه الرقبه مالتهن شلون جاي الريش بالنسبه لذاك، وهذا فوق التشيني. على العموم هذا وانا هذا قلت لكم عليه فراشه، هذا اخوها، بس شنو فرق بالعمر، هذا صار بالبدايه اخته راحت، وهذا يسمونه زاجة زينه، مو زاج الفك واقول لك ابطال وبنات ابطال، ولا لا، هسه ذن عند الباقيات بنات ابطال، بنات ابطال وامهاتين مشروطات. بس عد هذا قلت لك الابيض وهاي الفراشه، ذني بعدهن، ذني والبدايه بعدهن صغار. والشيء الثاني هذا مال زينه وي الزواج، يعني اللون ابيض، لان انا ما عندي طير ابيض، بس هذا، بس هذا عدت النياشين. وعندي بعد جو ذنيته هسه اصور لكم اياها، بس شنو المشكله؟ لازم اطبقهم ذن جوا كلهن. وهاي اللي تشوفوها البخارليه هاي طيرتي القديمه، لان خلينا نسولف لكم قصه عن طيور القديمه. خلينا ندخل يمين شويه ونسولف. شوفوا الطيور القديمه الباقيه من يمها، وانا هاي البخارليه طيرتي القديمه، بس هاي. وطيور القديمه كنت افك بيهن ودرجت بيهن وقلت لكم راح اصعد بيهن على البصره وراح افك بيهن برايقين. ها سويت، صار عندي ظرف كل صعب، والقريبين علي يعرفون بظرفي. فصديقي من بغداد قال امن الطيور يمي ويا ما تحتاجين، انا خابرنا عليهم ودزين لك بسياره. قلت له تمام قلبي. دزيت له الطيور، ورا فتره خابرته قلت له محتاج الطيور، قال الطيور ماتن، طلع عليهن بريج ما ادري شلون من هاي السوالف. يابا شلون ماتن؟ دز تصويرهن، ليش ما صورت لي اياهن؟ ليش ما خابرتني بساعتها؟ قال بالعباس بالحسين ماتن، لان الطيور غاليات ويعرف انهم متابعني وسال عليهم بالمنطقه. المهم تغليسه، بس مو اذا واحد يخرب على مود صاحب على مود طير، يعني لا خلاني بعد اثق بيه ولا امن بيه. قلت له شايف كل الخير بيهن وان شاء الله من المراكز الاولى تاخذ بيهن. قال لا شنو قصدك انا مغلسهن؟ قلت له لا ان شاء الله خاف كان لك من الفرخات لو هاي. فعلى العموم هاي السالفه، وكملت الظرف ان شاء الله، والظرف مالتي خلص، وهسه بديت ابزر من جديد. على العموم هاي الزواجل، ودائما تعلقون لي بعطي اريد زواجل وبعطي اريد زواجل وبعطي اريد زواجل. فعلى العموم انا مو على ما اقدر اصور، اقدر اصور لكم واقدر انشر، وذيك القطعه مالتي اقدر اصور بين، بس شنو الله شاهد البرجي بعدني ما مرتبه، ها وطيور بعدني ما جايب لها علاج، يراد لها علاج، بعد هواي عندي شغلات الين ما مكملها. ها هواي عندي بعد شغلات ما مكملهن، اريد اكملهن واريد يبرد الجو على مود اصعد بيهن، ادرج بيهن شويه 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 شويه، احتمال راح ادرج بيهن على طريق العماره، يعني على محافظتي، يعني انا القضاء على الغربي، العماره تبعد عليه 100 كيلو، راح ادرج بيهن على العماره لحد ما اوصل البصره، بحدود البصره نهايه العراق، اوصل بيهن واشوف منو اللي يصفى بيهن وما يصفى بيهن. الزين يقول انا زين، والمو زين يقول انا مو زين، اقول له شايف كل الخير ياخذه. ان شاء الله املي بهذا.